السلام عليكم حبايب قلبي. شرحنا اليوم تكرار تطبيقات الاندرويد بدون root. سبق وان وضعت هاي الطريقة بقناتي، بس اليوم جايب لكم فد برنامج خيالي وفد شي روعة، وان شاء الله ينال اعجابكم. وهاي النتيجة مال البرنامج من عندي. شوفوا هسه هذا فيسبوك من هذا البرنامج. طبعا هذا البرنامج يسمح لك تسوي تطبيق بأي لون وبأي اسم وأيقونة، يعني تقدر تخلي له أيقونة وهواي شغلات تقدر تغير على البرنامج، يعني فد شي فوق الخيال. هسه ندخل على البرنامج، راح اسوي نسخة الكلاش. هسه نروح هنا نبحث كلاش. هسه هذا كلاش. هسه هنا نجي نغير الاسم، مثلا نسميها مستر جوكر، مستر جوكر، نضغط موافق. طبعا البرنامج بالمناسبة البرنامج مدفوع، بس هاي النسخة المجانية ان شاء الله بس احصل النسخة المدفوعة راح اخليها بالوصف مال الفيديو. هسه لو النسخة مدفوعة نقدر نغير حتى الايقونة مالت التطبيق. هسه نفعل هاي، هسه هنا نفعل هاي كذلك، مثلا نريد هالشكل هالشكل، ما مخليها هالشكل. هنا اللون اللي نريده اصفر احمر، يعني هواي شغلات نقدر نغيرها. مثل ما ذكرت لو النسخة مدفوعة نقدر هواي شغلات نغيرها بهذا البرنامج، اللغة وغير اللغة، هواي شغلات يعني. هسه نضغط صح وننتظر تحويل البرنامج حتى ننصبه. طبعا لو النسخة مدفوعة كان تقدر تسوي آلاف البرامج، مو نفس الطريقة اللي شرحتها قبل بذاك البرنامج، نسخة واحدة فقط. هسه ننتظر شوي. هسه نضغط هنا تثبت التطبيق. مثل ما تشوفون حبايب قلبي تثبت التطبيق، يعني تقدرون تصنعون تطبيقات بأي لون، يعني مثل فيسبوك، مارك أبو الفيسبوك ما يميز الألوان، فلذلك يريد الفيسبوك باللون الأزرق، فاحنا ما مكلفين بيه، نقدر نسوي فيسبوك أصفر أحمر أخضر بكيفنا اللي يعجبنا أو باسمنا. هسه نجرب التطبيق. مثل ما تشوفون حبايب قلبي نشغل الكلاش الجديدة. مثل ما تشوفون حبيبي اشتغلت الكلاش. وإن شاء الله بس أحصل النسخة المدفوعة أنزلها لكم بالوصف حتى تبدعون تطبيقاتكم الخاصة. مثل ما تشوف يا حبيبي. اشترك بالقناة، زائد لايك للفيديو. كان معكم مستر جوكر.